Coucou tout le monde، ان شاء الله راكم بخير وبصحة مليحة. على بالي طولت الغيبة، ان شاء الله ما تتعاودش يا ربي. مرحبا بكم في قناتي. اذا كنتي اول مرة تشوفي قناتي ما تنسايش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس باش يوصلك كل جديد. Sinon علاه طولت الغيبة و le sujet هذا رايحة نهضر لكم عليه في الانستغرام. الا ما كيش مابونيتني في الانستغرام نخليهولك juste ici وفي la barre d'informations. Donc كيما راكم تشوفوا، la vidéo تاعنا تاع اليوم هي فيديو كيفاش تهنيت من حب الشباب اللي كنتو كامل دومونديتوها عليا. شوفوا، d'ailleurs خليت باه تخرج لي هذه باه نقدر ندير لكم la vidéo. Donc كيما على بالكم، في الكورونا من stress، القلقه وهذاك الضغط، la partie هذه تاعي كامل مندوبه بالحب، ومن بعد avec les jours ولات تخرج لي ثاني منا وشوية جبهتي منا. L'essentiel كنت dans un état cata. D'ailleurs دوك نخلي لكم les vidéos هنايا quelque part تشوفوهم كيفاش كان وجهي مندوب. يعني حاولت نصور لكم، ندير des photos، ندير des vidéos بزاف باه. Donc كيما قلت لكم، كنت نكونسلتي في الانستغرام، hop طحت في un produit اللي هو دوك نعطيه لكم، يصلح pour، ودرت des recherches لقيتو يصلح pour tout type de peau، يعني يصلح لنا لينا كامل، و avec un savon، le savon يصلح les bébés، donc automatiquement même les adultes ما راحش يضرهم. Tant que ما يضرش un bébé، l'adulte ما عليه والو. Donc كيما قلت لكم، رايحة نعطي لكم le premier produit اللي هو هذا. C'est un produit pharmaceutique. Bon، voilà كيفاش جاي. En tout cas دوك نخلي لكم des photos، des close-up. Voilà كيفاش يجي و voilà كيفاش يجي من داخل. تحلوه كيما هكا، تلقاو منا هكا، donc تابليكيوه هكا. انا خليت، كيف نقول لكم، انا خليت الحبة هذه كما قلت لكم باش ندير لكم crash test، voilà، si on peut dire ça، باه تشوفوا l'application. و en plus de ça شغل مانيش نديره ميك اب بالعاني باه نقدر نابليكي لكم. Donc ان شاء الله تكون تبان لكم. Attends، voilà، شفتوا الحبة هذه؟ ديروا هكا فوقها. هذه هي خانه شامه. Voilà، donc وتخليوه يشيح. L'application تاعو هو كيما راكم تشوفوا، هو جاي solution topique، معناها محلول مائي antibiotique، مضاد حيوي. Donc اسمه ديناسين، voilà، اسمه ديناسين كلانداميسين 1%. Voilà كيفاش يجي. كيما قلت لكم، هذا تابليكيوه مرة صباح مرة عشيه، صالح الحب الشباب. Donc تابليكيو غير solution topique، محلول موضعي، يعني موضع الحبة برك، تابليكيوه الصباح وكي تجيو ترقدو تزيدو تابليكيوه. هذا le premier produit اللي ينحي الحب. كيفاش ينحي الحب؟ ماهوش رايح ينحيه لكم le premier، plutôt ماشي le premier mois، les premiers 15 jours خلاص تتهناو من الحب. Non سيداتي، سمحي لي، مش هكا. Donc حتى يفوت شهر من بعد يبدا يتنحى الحب هذاك. هذه concernant اللي عندهم الحب. Mais العباد اللي رايحين يخرج لهم الحب، par exemple شفتوا الحبة هذه قبل ما تجي تخرج يخي ضرنا هك تحت الجلد نحسو بها، ديري في الموضع هذاك ما تخرجش الحبه. Donc الشهر الاول ينحي لك الحب هذاك القديم، ومن بعد تولي تستعمليه غير كي تبدا تخرج لك الحبة في la période، par exemple في moment stressé هكا ويجي يخرج لك الحب. L'essentiel نتوما على بالكم. Donc ديريه juste في موضع الحبة وتتنحى. Voilà le deuxième produit اللي استعملته، اللي نحالي الحموريه، مش نحالي الحب، نحالي الحموريه و les cicatrices. مازال ما بقاو لي quelques cicatrices هنايا، مازال ما نحيتهمش. Donc نحى الحموريه، ما تشوكاوش ومقطع شوية منا parce que جبداتو بنت اختي. Donc voilà le savon كالمير بيبي ستار، هذا ال blanc. Voilà كيفاش يجي. هذا كنت شفتو حتى هو عند une instagrameuse constantinoise، savon pour bébé et enfant. Voilà كيفاش يجي و voilà كيفاش جاي من داخل. ما فيهش هكا ريحه هايوين، عادي، ريحته normale. Donc هذا تغسلوا به عادي، تغسلوا به مرة صباح مرة عشية، وفي وسط النهار ثاني كي تربحوا من برا، من الخدمة من القراية، تغسلوا به. هو ثاني ينحي الحموريه هذيك. هذا même هو تلحقوا شهر تشوفوا واحد البياض في وجهكم، تحسوا لون البشرة موحد. هايل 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 ما شاء الله. Donc وهنايا شوفوا، والله نبان مدايره fond de teint alors que انا والله ما راني مدايره. ها. Donc voilà, normalement c'est tout pour aujourd'hui. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo، ان شاء الله تكون فاتت عليكم خفيفة ظريفه. راني حاولت نزرب في الهضرة باه ما نطولش، حاولت نفيدكم بمعلومات اكثر واكثر. Donc ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، à la prochaine vidéo، bye bye.